Hola hola، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هذا غادي يكون اول فيديو ديالي في اليوتيوب، وإلا عرفتوا فين كاينه انا، اسطنبول. Welcome to اسطنبول. غندير معكم اول حاجة وانا باقا في l'aéroport outfit check ديالي. اليوم لبست هاد الكبيبيط هذا من ماكس مارا، ولبست معاه هاد التريكو هذا merino wool، لبست معاه هاد السريويل وهاد السبرديله very comfy، مريح جدا للسفر. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ الله عرفتي على سلامتنا، يلا وصلنا. صراحة ما كانش بعيد زعما ال vol بيني وبين المدينة منين جيت لإسطنبول، غير 3 السوايع، ولكن فايقة مع 5:30 ديال الصباح، ما يمكنش. المهم قبلوا عليا، هذا اول فيديو ديالي في يوتيوب. التصوير غادي يكون على قد الحال، الهضرة ديالي باقا غادي تكون مرتبكه، ولكن I will do my best باش نصور لكم كل شيء. اول حاجة كنت كنفكر انني غندير معاكم فيديو يعني كل نهار، ولكن بما انه اليوم وصلنا باقي شوية الحال، يلاه واقيلا شي 7 ديال العشية دابا، du coup غادي نخرجوا نتعشاو. الا بانت ليا شي حاجة زوينة راه غادي نصورها معكم، peut-être عاوتاني ندير معكم ال house tour ديال Airbnb اللي خدينا. يلا خليكم معنا. Bedduan hayırlı işler seviyor musun? Zaten hayırlı ya. Gidiyor gidiyor. ها انا رجعت لكم عاوتاني. يلا وصلنا دابا هاد الحي سميتو كاراكوي. الناس اللي جايين لهنايا لاسطنبول غيكونوا كيعرفوه لانه قريب من الغلاطا، ها هي اللي مورايا. وصافي دابا جينا نتعشاو. عرفتي غيبان لكم وجهي عيان، ولكن غادي نصور لكم لانه الصراحة الاجواء زوينة هنايا، بحال عرفتي مدينة ما كتنعسش نهائيا. Vraiment انا يعني هذه ثاني مرة اللي غادي نجي، j'adore. دابا غادي نتعشاو، وإلا بانت لي شي حاجة زوينة راه غن partager معاكم. ايوا راه تعشينا مع راساتنا ودابا داخلين بحالتنا للدار. البلاصة فين كاينين حنا مقابله مع غلاطا Tower، ولكن هاد الحي هذا يعني ما كاينش حس بنادم، سكات وغير القطيطات ناعسين وما كاين حتى شي واحد. ما عرفتش في النهار كيفاش غادي يكون، ولكن راه جينا زعما بكري شوية والدنيا الفوق باقا عامره، ولكن هنا الصراحة الدنيا ساكته ساهته. من الممكن انني الفيديو نحبسو هنا، ولا ملي نطلع للدار لا كان عندي شي حاجة ن partager ها معكم راه غن partager ها معكم. غادي نفكر ونرد عليكم، ولكن صراحة الحي كان اختيار جميل لانه سكات، بنادم ينعس على خاطرو.